عليكم. بخصوص عبد الله الياباني، عبد الله الياباني لا ميت، هذا الخبر كله كذب. هو بنفسه ينشر نفسه ميت. شو يسوي؟ يصعد الحساب مال تيك توك، يروح يبيعه، يسوي ثاني، ينشر نفسه ميت، يصعد الحساب، يروح يبيعه. معناته شنو؟ معناته جاي يضحك عليكم. اي، انت اللي جاي تباوع، معناته جاي يضحك عليك هو. والله العظيم اخذها مني، جاي يضحك عليكم انتم كلكم. شكو شخص يتابعه يضحك عليه، لان هو جاي يبيع جمهوره. باع الانستغرام، باع التيك توك، ويرجع يسوي حسابات جديده، لما تصعد يروح يبيعهن. انا العتب مو هنا، أنا العتب على اهله وعلى عمامه وعلى خواله وعلى خواته وعلى الكل، على حتى على اخوانه. العتب هذا مال زين. انا اليوم اذا انشر نفسي ميت راح يطبوا لي عمامي: شنو هاي جاي تسوي انت؟ راح يطبوا لي خوالي، اخواني، كلهم راح يطبوا لي: انت جاي تسوي بنفسك؟ شو اقول لهم؟ اقول لهم والله سويت حساب وارد ابيعه؟ فالعتب عليكم انت اللي تخلونه يوصل لهيك مرحله، يسوي حسابات وينشر نفسه ميت ويضحك على العالم، على المتابعين. شكو شخص يتابعه يضحك عليه ويبيع الحساب، فهذا العتب عليكم.